الله سبحانه وتعالى شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فهذا الشهر، شهر رمضان الكريم، هو شهر القرآن، وحري بالمسلم حري به أن يعود إلى القرآن في هذا الشهر الكريم مراجعة وحفظا وتدبرا وتأملا وإكثارا منه، فإن الحسنة بعشر أمثالها كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. فإذا أكثر الإنسان من هذا القرآن الذي جعله الله سبحانه وتعالى مباركا، قال جل وعلا: كتاب أنزلناه إليك مبارك. فحري بنا أخوتي في الله أن نعود في هذا الشهر الكريم إلى القرآن وأن نتعلق به، فهو كلام الله سبحانه وتعالى وهو حقه علينا. صلى الله عليه وسلم.